اليوم أكلتنا شركسية تركية مصرية ملكية على نار عالية كتير. بنقلي صدور الدجاج لحتى يتحمروا معنا مع المطيبات اللي حتنكتب كلها تحت ال post. بنضيف عليهم المي المغلية وبنتركهم ينسلقوا. للصلصة عندي هون التوست المحمص، بضيف عليه الحليب وبخليهم ينتقعوا، وعلى زبدة وشوية زيت بضيف البصل المفروم، الثوم المهروس، وبنقلبهم منيح مع بعض. بضيف عليهم الكزبرة الخضراء وبنقلب لحتى تطلع معي ريحة الكزبرة والثوم اللي بتطير العقل. بننزل الجوز المطحون، بنقلب التوست المنقوع بالحليب، بنقلبهم مع بعض وبنضيف عليهم مية الدجاج اللي سلقناها وبنحرك، نضربهم بالميكسر مع بعض. هالأكلة إلها أكتر من طريقة، بس المكونات وحدة وكتير طيبة. بضيف عليها فلفل أسود، مكعبين مرق، وشوية جوزة الطيب، ومنركز الملح، ومنضيف عليهم صدور الدجاج اللي سلقناهم، وبنتركهم يغلوا مع بعضهم ويتسبكوا وياخدوا من نكهات بعض. الأكلة كتير طيبة، سبق عملتها قبل هلأ وطبقوها صبايا وكتير عجبتهم. كانت تقتصر على الملوك والبشوات، كتير طيبة وصحة وهنا على قلوبكم. وبس والله.